Yo السلام عليكم الدراري والدريات، الدكال تيم الدكال. في هذا الفيديو غادي نشوفوا مقاطعه موازين. الناس اللي قالوا راه كانوا مقاطعه، واش بصح كانوا مقاطعه؟ و واش ناجحة هذه المقاطعة ولا ما نجحاش؟ هذا الشيء كامل غادي نشوفوه في هذا الفيديو، وغادي نشوفوا علاش هذه المقاطعه، شنو الهدف منها، شنو الهدف من تقطع موازين، زعما شنو غتربح، شنو هذا الشيء كامل غنشوفوا في هذا الفيديو. ولكن قبل غنبداو الفنانة ديالنا بلقيس مع شي دقه مراكشيه فعلا زركه. والصحراء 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 والصحراء. دابا كيما شفتوا هاد le show ديال الفنانة بلقيس زوين، هاد le show بقى مراكشي وداك الشيء محيح. ولكن خاصنا دابا نشوفوا الجمهور، واش كاين الجمهور، واش حاضر ولا ما حاضرش. هادشي اللي غادي نشوفوا في هاد la vidéo بالضبط. عمر ما ندوزو انا حبي وما نفوزو، سيدي عندنا سوسي ما كان عند راسو، والحمام اللي في الصباول انا عليه تنحاول، وراس كيسي النخاش كيسي علي دياتي. هذا هو هو هذا هو هذا هو هذا هو هذا هو هذا هو. وكما كيبان ليا الدوديه محيحه محيحه ديال بصح، و حتى الجمهور كاين، ما كاين لا مقاطعه لا والو. على ما اظن دابا حتى لدابا مقاطعه راه ما كايناش. كما كتشوفوا بلقيس راه شفناها، ولكن ما شفناش الجمهور. شفنا الدوديه عندها بزاف ديال الجمهور كيرد معاها في الموسيقى، وغاديين معاها محيحين معاها، حتى هي محيحه معاهم. يعني حتى لحد الان راه ما كاينش لا مقاطعه لا والو. ولكن غنشوفوا واحد الفيديو اخر، واحد la vidéo، حيت هاد الفيديو مروجين بزاف في تيك توك، اليوتيوب، الفيسبوك. غنشوفوا ديال الامريكية نيكي ميناج. نيكي ميناج دابا غنشوفوا واش عندها شي جماهير تما في الرباط ولا ما عندها والو، واش محيحه ولا ما محيحاش. هادشي اللي غنشوفوا دابا نيت. دابا كنشوفوا نيكي ميناج حتى هي محيحه ومحيحه مع الجمهور، الناس كاع حافظين الاغاني ديالها، داكشي اللي كدير داكشي كامل حافظينه الناس، ما خلاو لها ما تقول. ولكن دابا بالعقل، دابا ندوها بالعقل. دابا نتايا ساكن في سلا، ساكن في سلا ولا ساكن في الرباط، وكتعجبك شي فنانة ولا شي فنان بحال نيكي ميناج، بحال نيكي ميناج، نيكي ميناج سميتها نيكي ميناج دابا، وجاية من امريكا، انت كتشوفها في اليوتيوب في السوشيال ميديا عامة، وجابوها حتى لحداك في موازين. دابا ما تمشيش، راه واخا تكون مقاطعه راه غتمشي، راه عادي جدا normal، غتمشي وغتفرج فيها وغتشوف شنو كدير وغتشوف داكشي كامل. حيت المغاربة دابا غيقاطعوا اي حاجة، يقاطعوا الا جوج حوايج، الموسيقى وزيد شي وحده من راسك انت اللي زدتيها حتى هي راه مزيانه. فغنتقلوا من نيكي ميناج الامريكية غنمشيو لسوس العلامة، سوس الجميلة، سوس الفضيلة. غنشوفوا لاله فاطمة تبع عمرانت، الفنانة المقتدره لاله فاطمة تبع عمرانت، واش جايبه مع شي جمهور الموازين، واش جاو شي ناس يشوفوها ولا ما عندها والو. هادشي اللي غادي نشوفوا دابا النيت. والعرب مبين دابا راه كلشي شفناه. فاطمة تبع عمرانت الفنانة المقتدره فاطمة تبع عمرانت راه عندها بزاف ديال الجماهير. هادشي كيدل بلي راه مقاطعه باقا ما عطاتش الثمار ديالها، يعني باقي ما دارت والو. ولكن راه الناس اللي جاو يتفرجوا في موازين راه اكثر من الناس اللي داروا مقاطعه. يعني مالك كنشوف المقاطعة ما نجحاتش، باش نكونوا واقعيين ما نضحكوش على راسنا لا ديك الهاشتاغ وهذا الشيء مقاطعه ما مقاطعه، راه ما كاين مقاطعه لا والو. نتوما كتشوفوا كلشي قدام عينيكم، وغتشوفوا اكثر من هذا الشيء في les social media. ديرها موازين في التيك توك ولا في اليوتيوب ولا شي بلا بحال هكايا، غيطلعوا لك الغرق ديال الفيديو وتتفرج ودير استنتاج مع راسك انت، ما تسنى حتى واحد يعطيك الاستنتاج ولا التلفازه ولا شي حاجة بحال هكايا. دابا غادي نشوفوا l'artiste حتى هو، l'artiste مبلبلها وما خلاوش الجمهور يغني. ال disque ديالو المعروف لكم عرفتو كاملين. هادشي اللي غنشوفو في هاد la vidéo نيت. دابا نيت غنشوفو l'artiste حتى هويا شحال مبلبلها في موازين. انا وياكم ليه كيسارية صراحة الله راه ما جاتش انت دير موازين قدو قد الخلا فيه بزاف ديال الموسيقى، بزاف ديال الناس، وخوتنا كياكلوا العصا في الضفة الاخرى. هادشي ما جاش، هادشي ما كيتقبلوش العقل. ولكن راه ما عندك ما دير، واخا دير مقاطعه راه ما والو. انتم كاع الناس كاع باغيين يديروا مقاطعه، ولكن ما نجحاتش. انا نسبه كتبان لي ما نجحاتش صراحة، الله ما يكذبوش، بيضة بيضة كحلة كحلة، المقاطعة ما نجحاتش. والسؤال اللي كيطرح نفسه دابا، انت كاع درتي مقاطعه، شنو الهدف؟ بغيت شي واحد يشرح لي انا في les commentaires الا كان شي واحد كيفهم في هذا الشيء. انا عييت ما نفكر زعما شنو الفائدة الا درتي مقاطعه. واش دابا الا درنا مقاطعه على الموازين، ولا درنا التيميتار، ولا درنا ال festival كناوه في الصويره، زعما غتنقص شي حاجة، غتنقص البوطه ولا غتنقص الزيت، غينقصوا لك شي درهم ولا شي حاجة. نقولوا كاع حنا كاين مقاطعه، كاين zéro جماهير في موازين ولا في جميع المهرجانات، زعما شنو؟ ومن بعد شنو غادي نستافدوا حنا كجماهير؟ كيبان لي انا بالعكس عادي جدا. جابوا شي فنان كيعجبك ولا هذا كتصنت ليه، راه كلنا كنتصنتوا الموسيقى وهادشي، راه هادشي راه عارفينو. جابوا المهرجان قريب ليك ولا عندك وسيلة باش تمشي تشوفو، عادي جدا تمشي تستمتع مع راساتك ونسى شوية وشطح حتى معاهم، حيت هادشي اللي غتستافد. اما راه مقاطعه واخا ديرها راه ما غتستافد والو. انت كاع درتي مقاطعه، زعما العام الجاي ما غاديش يكون موازين، ها هو كاع ما كاينش موازين. شنو ها هو كاع درنا مقاطعه وما مشاوش الناس يتفرجوا في موازين، شنو غينقص؟ زعما غتنقص البوطه غدا، ينقص الزيت، ينقص الخبز، شي حاجة، والو، راه والو. الناس كاع خرجوا كاع في الريف وهذا، وضحاو برواحهم وضحاو وشدوا الحبس، والقضية باقا غادا هي ما تغير والو. المهم انا باغي شي واحد يشرح لي بالضبط بالارقام وداك الشيء، راكم عارفين حنا المغاربة كنفهموا داك الشيء، واحد زائد واحد يساوي جوج. شي واحد يشرح لي في موازين، يشرح لي من التحت. ومهم امدوكال هادشي اللي كان في هذا الفيديو. كنتمنى من عند الله تكونوا بخير وعلى خير، واستمتعوا وتمتعوا. واللي باقي ما دارش abonner يجي يمشي لعيبة يديرها وشجع شوية la chaîne باش تطلع، وما خسر والو، راك عارف راكم تما وحنا هنايا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.